أعزائي المشاهدين، أسعد الله مساكم جميعا وأهلا وسهلا بكم في هذا البرنامج الأسبوعي شعراء من الشرقية. أعزائي نرحب وياكم بشعرانا المشاركين هذه الليلة، حياكم الله يا شعراء. الله يحييك الله يحييهم. يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا. الحمد لله على السلامة. طيب مرحبا عساك حالك ومطار عساك طيب. عساكم خير. كيف حالك عساكم خير. كلكم خير. كلكم خير. يا مرحبا. يحييكم وسهلا. محمد انت على اليمين بناخذ علومك. كفيت لهم ابو حمد ماشي الحمد لله والحمد لله على سلامته يا مسفر. الله يسلمك الحمد لله يا مرحبا السعي من صوبكم ماشي بتيبو الا الخير الحمد لله رب العالمين الله يطبق بن هيان ماشي علو ما صار زايد منك سكون حركات ما بتيبون لا سمعنا بشيء يا مرحبا من صوبكم العربان ما خبروا بشيء ماشي الا الخير الحمد لله خير الحمد لله جماعه شوفتكم شوفت هلا ويوه القناه علومنا وحده علوم وحده يا مرحبا الله يحييك يا مرحبا في قصيده هنا خص البرنامج زين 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 نسمع يقول مرحبا باللي مشاهدنا مرحبا باللي مشاهدنا على القناة الشرقية من كلبة كلبة الكل يسمع لقصايدنا عد وشلات لها طربة طربة الكل يسمع لقصايدنا عد وشلات لها طربة تريح المشتاق بالمعنى وتبسط اللي قلبه يحبه والله سلامتك الله يسلمك يا ابو حمد ما عليكم زوج يا الربع الناس كلهم صاحين من الحب ما حد يحب صح لا لا بد في حد لا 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 ما يستوي ما تعمم الحين خلص لا بس انا ارفض التعميم لا موجود هذا منهم ما ينقطع هذا ما ينقطع محمد يسمع انا بسمع مشاهدي والله طال عمرك انا عندي قصيده متواضعه ب لسيدي صاحب السمو الشيخ خليفة بن زايد كفو ونعم الله يطول عمره ويحفظها المكرمات اللي تعم دولة الإمارات من المغرب للمشرق الحمد لله رب العالمين فأقول من العام شعري ما حضر سجل غياب وبيات شعري عاندتها الكتابة أقول يا حظي تقرب ولا جاب حتى القلم رافض علي الإجابة قلبت عن الأسباب ودور أسباب وثرت زمن فيه الحكم والغرابة واليوم على الفكر جو سحاب وسقت مزون الشعر قوس وربابة تنتابني لمواج والبحر عباب وعلم النهر القراحة وشرابه يوم الشعر فتح من كنوزه أبواب وانزاح حر القيض وقفه سرابة يوم الشعر فتح من كنوزه أبواب وانزاح حر القيض وقفه سرابة متوجه جدوى عزيز في الأنساب رجل الكرم رجل الحزم والمهابة طيب الجناب وعز ربعه والأجناب تشهد له ضفاف الزمان وهضابه طيب الجناب وعز ربعه والأجناب تشهد له ضفاف الزمان وهضابة تسلم كفوف منها اليود مرزاب والكون فنيان مصفى شرابه انحلت الضيقات نلقى لها حياب معنا خليفة عز ربي جنابه ونعم انحلت الضيقات نلقى لها حجاب معنا خليفة عز ربي جنابه وما دام ابو سلطان موجود منهاب ولا هم نام الوقت كيده ونابه يا سيدي شافوا من افعالك اعجاب وكل واحد حاول يسجل اعجابه هم فكروا في ضم سيرتك في كتاب وعجزوا اهل الاعلام واهل الكتابه هم فكروا في ضم سيرتك في كتاب وعجزوا اهل الاعلام واهل الكتابه مدت يمينك منها لخير ينساب ويعشب مكانا وطت رجلك ترابه يا كم عجوز مزمن شعرها شاب وكم شايب يبكي المضى من شبابه ذكرى وبيوت بنيت بسعف وتراب ويفروا منها ان كان بانت اصحابه ذكرى وبيوت بنيت بسعف وتراب ويفروا منها ان كان بانت اصحابه واليوم من فضل الولي رب الارباب ثم فضلكم يا سيدي في رحابه بيوتهم دورين ومشيد اطناب ومن كثرة غرفها احتارت البابة ولا همه نيوله ضيوفنا وخطاب رحب بضيفه ومن بعيد
التقابه وحطوبها حتى الحدائق والاعشاب وصمحت تموج وكانها روض غابه. سلام. وحطوبها حتى الحدائق والاعشاب وصبحت تموج وكانها روض غابه وعقب استلام البيت دور على محراب مصلي ويرجو الدعاء والاجابه. الله يطول عمر من كان الاسباب شيخ سعال البذل لين اعتلابه خليفه اللي ذل الاصعاب واصعاب خليفه اللي ذل الاصعاب واصعاب زايد حكيم الراي طيب وذرابه يا رب ضاعف للاجر يوم الحساب واغفر لزايد يوم موقف حسابه لمعلم الاول وهو حي ما غاب تعجز صروف الوقت تطوي كتابه شرحي يطول وخايف انكثر الاسهاب وادرى عن الربع الملل والرتابه رتبت واختمت المضاريف في كتاب وارجو السموحه في ختام الكتابه سلام من ازكى من الرياحين لطياب الكل من سمع المقال ودرابه. تسلم يا محمد تسلم تسلم يا شاعر حيد الله في محل قصيده المقال مكانه صاحب السمو يستاهل اكثر من كذا. نعم الله اكبر الله اكبر ونعم وسبحت. نعم احمد زعابي والله حاضر بسمعنا شاعر بسمع المشاهدين حاضرين يا ابو مايد تفضل. والله في الاونه هاي الفتره نعم ما شاء الله المطر جود كثير ان شاء الله الحمد لله رب العالمين دوم ان شاء الله الامطار هذه عمت دوم اماكن كلها الحمد لله رب العالمين. بعد قلنا بنعد قصيده في المطر زين شيء طيب شيء طيب هذا المطلوب تفضل. يقول طال عمركم الرعد دن وهطل يوده يوده من السما ويا حسن غدرانه والله والشعر لي طاب منشوده يوم شفت الارض رويانه رويانه والشعر لي طاب منشوده يوم شفت الارض رويانه يا سنين المحل لا عوده دام اروى يبل وديانه يا سنين المحل لا عوده دام اروى يبل وديانه يا يطامي وطاف احشوده واصبحت السدود مليانه والوقت عود لنا سعوده وارتوت به دار محلانه والوقت عود لنا سعوده وارتوت به دار محلانه سيحنا وخضرت ندوده بالعشب وازهار ريحانه واصبحت الانعام مهدوده وترتعي في السيح غزلانه واصبحت الانعام مهدوده وارتعت في السيح غزلانه والغدر في الوادي ركوده صافيه من فضل سبحانه يوم قدر رادته بعوده رحمه الموله بعظم شانه والعباد تسبح سجوده تشكر الله بمنه احسانه والعباد تسبح سجوده تشكر الله بمنة احسانه نعمة الامطار مفنودة لي بها العباد فرحانه نعمة الامطار مفنودة لي بها العباد فرحانه كل منهم شدد شدوده للتنزه يملي اعيانه جو هادي وفرحه تسوده والغيوم اللي في السما دانه جو هادي وفرحه تسوده والغيوم اللي في السما دانه والنسيم الريف بنوده للغريم يهيض اشجانه وتحييبه نفس ميهوده والقلب تطاير احزانه وتحييبه نفس ميهوده والقلب تطاير احزانه واطلب الله طلبه عوده للخليج ان يعمر اوطانه رحمه بالخير مشهوده على الحضر وجميع بدوانه رحمه بالخير مشهوده على الحضر وجمع بدوانه والامان يعمها حدوده ويحفظها من كيد عدوانه رحمة بالخير مشهودة على الحضر وجمع بدوانه والأمان يعمها حدوده ويحفظها من كيد عدوانه واعذروا الشاعر في منشوده كان زل بحرف قيفانه وبعدد ما دنت رعوده عن النبي صلوا بحسبانه الرعد دن وهطل يوده من السماء ويا حسن غدرانه. تسلم احمد تسلم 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 احسانك يا احمد جزاك الله خير. ما عليك زود طيبه وبيض الوجه ما عليك زود يا شاعر ما عليك زود ويهكم ابيض جميعا طيبه والمطر ما شاء الله بروح طاري ينعش ابو احمد دائما الشاعر نعم دائما الشاعر في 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 المطر وفي الاشياء الجميله يستلهم يستلهم الروافي الروافي يجيك بسرعه نعم عليك زود المطر سبحان الله ينعش كل شيء نعم اي والله وعقب غياب دام طويل طبعا المطر يعني نعم اصبح معنا في الجزيره نعم يعني اياته
قليلة. ما كل سنة يعني. إيه صحيح. فرحة كبيرة. فرحة كبيرة. إيه نعم. فرحة كبيرة. زايد. يا مرحبا. سمعنا شلة. والله طول عمرك في قصيدة للشاعر عبد الله بن يعروف. نعم. أيوة نعم. من عبد الريان. وتعبر عن ذاته. تفضل. عبد الله بن يعروف الكعبي. نعم عبد الله بن يعروف هو عبد الله. زميلكم. بن أحمد بن يعروف. نعم. نعم. معروف الريان. شاعر معروف. شاعر معروف. نعم وسبعة نعم. تفضل شاعر تفضل. طيفكم في الغرب تقضون تحت سيلة ولمع بغير قصيفكم في الغرب تقضون تحت سيلة ولمع بغير قصيفك يوم الغرب تقضون تحت سيل ولمع بايا الرقا والهوى اللي تشمون زادك يوم طاقة على يا طاقة والهوى اللي تشمون زادك يوم طاقة على يوم طاقة والهوى اللي تجمعون زادك يوم طاقة على يوم طاقة والغريم اللي تحيدون عود قلبها فتور كل ما يعزيونه ما يصيح غير عشاقه لو صفيت كل ما يعزيونه ما يصيح غير عشاقه والثمار اللي قطع صدايا قلب
زما يخزون اهل الذي محموده ويخلق الصدى ويعقاك زما يخزون اهل الذي محموده ويخلق الصدى ويعقاك زما محمود أخلاق صفك يوم الغرب تقلون تحت سيلة ولمع بيرق صفك يوم الغرب تقلون وسوالف حمود سلامك الشاعر عليكم الشاعر من المشاهدين والمستمعين ومن الشاعر عبد الله بن يعقوب قصيدة طيبة بيض الوجه ولحنكم جميع عليكم زود الله طول مرة نعم وفيكم حيلة رافع غصن زيتون قصيدة جميلة قصيدة جميلة بيض الوجه تعبير رائع يسلم عبد الله بن يعقوب عبد الله بن يعقوب وانتم بعد رجال شاعر طول عمرك ومبدع وشاعر قديم ما عليكم زود عليكم زود أعزائي المشاهدين فاصل قصير أعزائي نتابع ما تبقى من البرنامج نرجع لشاعرنا عبد الله من فهم شو بسمعنا يا الشاعر بسمع المشاهدين أنا عجبتني قصيدة نعم للشاعر السعودي ياسر التويجري وهي قصيدة سيدي والدي صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد ونعم سبعة نعم ونعم بالشاعر نعم بالشاعر ونعم وهذه القصيدة لها قصة نعم نقول لك يزين مجلس الشاعر ياسر التويجري صورة نعم وضعها في صدر المجلس وهو يرتدي الزي العسكري لمال الشيخ مكانه خاصة في قلب الشاعر ياسر ونعم سبعة نعم وفي يوم حضر ياسر للمجلس وما شاف في المجلس الضيوف نعم مع العلم ان المجلس من الغريب ان يكون فاضي فقال لك عندما حضر تفاجأ ووقف مستغرب متأمل هالصورة هذه نعم وقعت عينه على الصورة وعدها القصيدة نعم يقول على لسان شعرها احترامي يا الفريق الركن يا عز البلاد والتحية والسلام وكيف حالك يا العطوف وقفتك وانته بصورة والله أعلم بالعباد عندي أصلب من وقوف أهل المشالح والكتوف انت ضيفي وارحب ارحب عد خطوات المداد من ذهب عصم اللي فوق دلعات الخشوف أعذر النار الغبية يوم كثر بها الرماد واعذر الصبي المغفل يوم ما ذبح الخروف استلم صدر نظيف ورك في ذاك الشداد دامك انت الضيف والله ما نبي غيرك ضيوف مرحبا يا سيدي يا خير من قده وصاد يا هو اللي لبسوها في فرحها ثوب صوف زينها ما هو بملك البنت عبد الله سعاد يا هو اللي زينها ما هو بملك البنت عبد الله سعاد ولا قريب من جمال النوف ولا من الهنوف تعشقك وانت الملثم فارس فوق الجواد درعتك حب اللوادم والغلا حد بالسيوف يوم غيرك كل همه جمع محصول وحصاد انت همك تطعم المسكين وتعز الضعوف الله اعلم يا ابو خالد لو تجي عند الجماد كان بنطق كيف حالك يا أمل كل الألوف كيف تبغي شاعر مثلي بروح وبفواد يعتبر صورتك صورة بس من فوق الرفوف لا حشا يا وجه زايد يا ولي عهد البلاد كان تبغاني أطوفك وانت في قلبي تطوف شوفتك عندي ألذ من التطلع والهداد في سيوح الشرق عنا غرب من عند الهفوف جعلها ديرة ما هي بحرة أو إرم ذات العماد رب لها في القاع أكبر من مداوير الدفوف جعلها تسلم من اللي صاب مبطي قوم عاد دام أهلها في الصلاة تشوف في المسجد صفوف أنت تدري طال عمرك وش هو الليلة الهجاد أعتبرها أنا الخيانة شيء
واضح ومعروف وانت ما تحمل سلاح بليلة او تضغط زناد، انت في وضح النهار تدوس في بطن اللقوف. كل شيء كل شيء في الحياة يصير في درب النفاد، وانت لو تنفد جيوبك ما نفد مد الكفوف، اكرم من المعسر اللي مد في ليل البراد. مشلحه لما الضعوه اللي تصيح ولا تشوف، كل شخص يقول دايم ربي يغفر لي وعاد. والديني والعباد ويا رحيم ويا رؤوف، وانت في فعلك تقول وانت في فعلك تقول الوالديني والعباد، ثم انا يا رب عفوك في الزمان وفي الصدوف. كل علم تشترك به يطلع العلم الوكاد، وكل شخص تفترك له يصبح إنسان معروف. من عرفتك صرت تشوف الناس بعيوني جراد، رغم أنك في التواضع فوق عن كل الوصوف، والخبر مثلي مثله هو طبعا عزيز عزيز الله يحفظه. لا أقول والخبر مثلي معرض للخطأ والانتقاد، ونسكت أو قال عادي كل هالعالم تشوف. إن قدرك إن قدرك في فؤاده لو تعدى ثم زاد، يمكن أنه يتفجر مثل تفجير الكهوف. يمكن أنه يتفجر مثل تفجير الكهوف. يا سلام والسوالم جميل. السلام يا قصيدة بياض الوجه بالحقيقة لسيدي والدي صاحب السمو، يستاهل كل الخير بالحقيقة. والله إن شاء الله وفقنا في عدة. لا والله عدة جميلة يا شاعر. معذرة منكم معذرة من شاعر بياض الوجه شاعرنا ياسر دويجي. جميل جميل عدة جميل جميل عليكم شيخي. يا مرحبا وسهلا. من هالجانب هو بيسمعنا يا شاعر، بيسمع المشاهدين. ابشر والكم طيب. ما عليك زود يا شاعر. عندي كلمات في الشيخ محمد بن زايد. هله هله قوة عمره. استاهل بخاري. استاهل بخاري. استاهل كل الخير بحبيبي. نعم بنشارككم ما دام زين شيء طيب. مرحبا. واقول لو وقفت رؤوس القصايد على حفيد. اي والله. لو وقفت رؤوس القصايد على حفيد قمة جبل في العين يعلو علوه. علوه. وقفت انا شامخ وادور على بيت يليق في شف السمو والسموه. هذا محمد راعي المجد والصيت. ونعم. هذا ولد زايد رفيع المروه. صحيح. هذا الكريم اللي عليه المناعيد في هيبته في وقفته في هدوه، وقفت من شانه وانا اقول يا ليت يا ليت ما غنيت الا اعتوه. سمح المقابل كلمته دون يا ليت غيثا اذا اقبل علينا بنوه. نوه. كفى نهر تكريت. لا وين تكريت؟ لا والله إلا المسيسيبي وجوه يعطي بصخاوة نفس من دون توقيت، دام الأبو زايد ونعم الأبوة. هذا وأنا في قمة حفيته يا حفيد وقفت أكتب في جنابه وسموه. جميل أبيات بسيطة. جميل خالد يستاهل. بياض الوجه الشاعر. بياض الوجه بياض الوجه مالك زود قصيدة في محلها. نعم خير الكلام طال عمرك ما قل وطويل العمر يستاهل كل الخير بالحقيقة يعني. كلام صحيح. ذياب يا مرحبا. شو سمعنا الشعر بسمع المشاهدين قصايد الشعر ما شاء الله اليوم عدوا وزادوا ما شاء الله. يا انت ما عليك زود طال عمرك كثير شوي يمين يسار على زين هل الشعر هل صوب تصير طيب ان شاء الله. قول طال عمرك اقول ما توقف الدنيا على انسان قافي ولا تنتهي الامال لو ماتت امال. صحيح. الروح حيه والعمر يعل وافي والله سبحانه يبدل الأحوال. أعيش بأيامي ولي قلب صافي ولي ما صفالي ذاك في قلبه علال. ما لوم متناسي وجاهل وجافي علي باللي يشوفني بالف ريال. ربيت متعزز وباليود ضافي ما أخذ تجارب من حشيمين الأفعال. ما عليكم زود على يميني ذرب شهما أسنافي وعلى يساري كفو مبصر وحلال. وقدامي يهل العقل ما يتحافي وخلفي عساهم جيل من خير الأجيال. في القلب خلي يحبني يحب وافي أبغيه راضي تحت ظلي ولا زال. وعلى البال ذكرى طيب لأهل التصافي وعلى الراس يا داري وذراها والأبطال أهلي وزن روحي وربعي قوافي يجري لهم دمي وفا وحب طوال. مستغني بربي العزيز المعافي أكرمني بيوده وأرواني فضل. جميل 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 الله زياد خفيفة وجميلة يا شاعر. ما عليك زود ما عليك زود سعيد الله حيه. شو بسمعنا يا شاعر؟ والله شلة تعبر عن ذاته. فضل الشاعر فضل يا سعيد. جزاكم الله خير. ضحك معي ضعوف وعي
اسب ابحان الرحيل وباغي اشوف مستكشف يا الصحراء والعظا وعوبة واستكشف يا الصحراء والعظا من ربعي عرض الفرس والروم بطوفة وعين الثلج مويعذاب أو بطوفة وعين الثلج مويا وذهب وبال العي أطلس تبغي عزوهم صوت الرعاية في وسط السحاب سحاب شعر أو صوت الرعاية في وسط السحاب ريف الشموي وليهيض غيوم ظنتك يا الظن موي خاب أو ظنتك يا الظن موي خاب تنزاح عيني المحيط العيون صحر القزي عيره بركب عركب هل صحر القزي عيره بركب عركب دار بها وتربيت ما ويعكروا وما بين أخي إلا أني ولو أصحاب ما بين أخي إلا أني ولو أصحاب وخل أنفوي أسط القلب ما يحشوم زي صيع لو يلبس حياب أو زي صيع لو يلبس حياب وعلى يدي عين صفت اختوم خلي لبي أسل الغي ثياب أو خلي لبي أسل الغي ثياب زين من أوي وغير الهدوم تحكم على أي ظروف وأسباب حان الرحيل وباقي تسلم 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 شلة جميلة والله شلة جميلة الثلج ما ذاب مرينا الثلج ما ذاب يقول يقول سعيد الأطلس تسوي عزوم الله خير ما عليك زود ما عليك زود يا مرحبا يا مرحبا أبو أحمد عند أبو أحمد سمعنا أبو أحمد ما عليكم زود ويت عمرك يقول يا روح قلبي يا غناتي غناتي يا من أحب في حياتي الله ارحمني من قبل المماتي يا زين سو إحسان لله الله. محروم من شربي وطعامي عطشان هيمان وضامي تعبان ما تشلني عظامي يا زين سو إحسان لله الله ليشو يرحم ويروح بضنينه الرب من فضله يعينه وانت يا روحي القلب عينه يا زين سو إحسان لله الحب عذبني عذابي كاتم ولا حد درابي عطشان هيمان وضامي يا زين سوى إحسان لله يا راعي النفس العزيزة يا راعي النفس الرحيمة عطف علي وسوي شيمة عالق من جروحة أليمة يا زين سوى إحسان لله خلني أشوفك لو دقايق قلبي على فرقاك هايق لو تعلم فقاشي حرايق يا زين سوى إحسان لله الله قصيدة جديدة ما متوقع يا ضبع الله طيب نعم محمد نقبي هاي القصيدة تبع عنوان الشاعر ما محطي عنوان
ما يحتاج عنوان. عنوان من نوبية. من نوبية. من نوبية هو أنا. يقول لك يا زين سوى حسان لله. هذا هو أنا. بس هي ما يبى شيء غير. هذا هو أنا. زين بعد أنا نسمعها شلة. نسمعها شلة زينة. بس خلاص. شلة هذه يقول. ما بيقصر بمويد. يا روح يا ربي ويا غنايتي ويا من أحيا يبى في حياتي يرحمني من قبر البماتي يا زين سايا وأحسان لله الحب يا ذبني عذابي مثر عفيا يكري والأعصابي كاتم ولا يا حد درابي يا زين سايا احسان لله محروم مين شربي وطعامي عطشان هيا ايمان وضامي تعبان ما يتشلني عظامي يا زين سيا واحسان لله ليرحم ويقف بضنينه الرب مين فضله يعينه وانت يا رويح القلب عينه يا زين سيا واحسان لله الحب عياذ ابني عذابي كتم ولا يا حد درابي عطشان ما يتشلني عظامي يا زين سيا واحسان لله اي والله الله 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 عزانك عليكم زود عليكم قصيده جديده كل بيت لي طلب ولا نعم كل بيت في القصيده لي طلب لي طلب نعم واخر شيء سوى حسان لله يدل على ان كل بيت فيه طلب عليك زود ما عليك هو الشاعر طول عمره لازم يبين البيت ايش معناته يدل على ايش صحيح لازم يكون له معنى نعم نعم لازم يكون يا الوجه يا ابو مايد والشله محمد سمعنا شدة؟ والله لا والله لا عندنا قصيدة وهيجنا أبو مطر بصوت المطر مرحبا لا الحمد لله لكن بعد الفاصل بناخذ فاصل زين زين أعزائي المشاهدين فاصل قصير أعزائي نتابع ما تبقى من البرنامج نرجع لشاعرنا محمد حاضرين حاضرين الشعر ابو مطر ياب عن المطر احنا بنيب عن الشتاء شوي شيء طيب نعم. والله الشتاء دائما بالامطار يا الله ما عليك زود ما عليك زود اقول ليل الشتاء وامطارها الوسميه وسميه مرات ديم ومر ضافي يوده يوده والبرق لامع نور في كل فيه ومن قبل يطفي ثار صوت رعوده والبرق لامع نور في كل فيه ومن قبل لا يطفي الثور رعودة تتراقص أفكاري معها عفوية ويرودني سيل الشعر ورودة أول لحنها على الحربية وانطال ليلي يبتاتا أول لحنها على الحربية وانطال ليلي يبتاتا غرودة ومز لي من دلة مملية فنيالها كيف هي داعب نودة وهبات نسمة الصبا غبشية تضفي على قلب الصويب برودة, برودة وهبات نسمات الصبا غبشية تضفي على قلب الصويب برودة ولا الخلي مع نارها المطفية كل ما صحت نودة غفت له نودة ولا الخلي مع نارها المطفية كل ما صحت نودة غفت لها نودة يسج فكري بين سيرها ويا وغادر العالم في غدفة حدودة هلنت يا أبو بسمة وردية صورتك عندي دائما موجودة باقي رسمها في الضماير حية ملونة ما هي بيضة وسودة أبداع وإخراج وصور فنية وفي شاشة العينين بعلى جودة ذكرى عن أيام غدت منسية وأنا انتظر يا علها لها عودة يا زاكي اليدين صف فنية نار الجفا ما من وراها فودة خل الوصل بسلومها العادية لا تترك دروب الوصل مسدودة بالقهوة ذكر اي والله نعم في قصيدة عندي يقول هاتي الدلة وصبي البن يا مي فنجان ذوق يعدل الراس والكيف كيف انا غريب ولي من ايام في الحي والنعم بي يا مي اللي يكرم الضيف قاصد مسير صوبكم صابني شي
والنحر والوجنات كالنور ياضي ياضي وحيات سمرا كالأهلة معاطيف يوم اذكره ويطري عبالي يتوهي اشكي الحسف واصفق براح المكافيف يلا اشوفه في يوم ما دامني حي الله. على الورد ولا مع ربوعة مطايف هاتي الدلة وصبي البن يا مي الله فنجان ذوقه يعدل الراس والكيف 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 الله الله يا ابو حمد عليك زوز ذكرتنا ذكرتنا لا بد لا بد انت ما شاء الله عندك ديوان اسمه مي هي نعم ديوان ديوان مي ما شاء الله احمد زعابي سمعنا شيء شو بقول بعد عقبك انت ومحمد ما عليك زوز خليتونا ما شاء الله ما خليتونا درب نطوف ما والله لا شلينا هدر بنمشي وياك ايش باك شلينا ما شاء الله بنمشي وياكم ما مشورين احنا عليك ما مشورين مره زين يا ابو مطر تفضل ما عليكم زود والله ابيات متواضعه يقول سلمت لك أمري غصب طوع طوع ما دام فيك الحسن كله الله لو ما حصل لي منك منفوع بعدك ليام الشمس ظله الله الله صحيح فيك الحسن روحه بعد نوع القلب بالقوة تشله شله لا تاخذ وتعطي بمرجوع لو قلت لك يا صاح خله ما روم أصبر عنك أسبوع وانت صبرت الشهر كله كله واخر قلت من الوصل ممنوع وانا دمع عيني اهل واخر قلت من الوصل ممنوع وانا دمع عيني اهله كأنك نسيت ان لك رجوع وخدت الهوى اخذ التمله فرقاك خلى القلب موجوع وشوفك يا خلي ما نمله كأنك نسيت ان لك رجوع وخدت الهوى اخذ التمله فرقاك خلى القلب موجوع وشوفك يا خلي ما امله روحك تبى تزيد بي الصوع وتزيدني شوق وتوله يا قايد الغزلان لرتوع غلاك باجي في محله يا قايد الغزلان لرتوع غلاك باجي في محله وعساه عنك الشر مدفوع بجاه يلي طايع له سلمت لك امري غصب طوع ما دام فيك الحسن كل يوم سلمت تسلم يا احمد تسلم الشعراء والمشاهدين ما عليك زود يا شاعر ما عليك زود ما عليك زود زايد يا مرحبا يا مرحبا بسمعنا بسمع المشاهدين يا شاعر والله يا اخي انا بعد ذكرت الله يسلمك قصيده مثل ما قال محمد ليل الشتاء زين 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 وهذا ليل الشتاء اكيد انه مع كل حد له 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 سالفه لا انت تحب البروده الا ليل الشتاء يا بين بوبه وانا على يوم موعد بلق يا اهل الشتاء يا بين بوبه وانا على يوم موعد بلق يا اهل الشتاء يا بين بوبه وانا على يوم موعد بلق كم شهر لي مر محسوبه والوقت مايون نعلم خفايا كم شهر لي مر محسوبه والوقت مايون نعلم خفايا كم شهر لي مر محسوبه والوقت مايون نعلم خفايا عندي من الناس محبوبة سبحان لي كم المزايا عندي من أي الناس محبوبة سبحان لي كم المزايا عندي من أي الناس محبوبة سبحان لي كم المزايا عندي من أي الناس محبوبة سبحان لي والعطر لي ينفح بثوبك في وكيل للكون غذاه والعطر لي ينفح بثوبك في وكيل للكون غذاه والعطر لي ينفح بثوبك
الكون وله والعطر لي ينفع بثوبة يكفي وكيل الغون غذا مرت عايم رواب طلوبة إن كان حيا قنا منايا مرت عايم رواب طلوبة إن كان حيا قنا منايا مرت عايم رواب طلوبة إن كان حيا قنا منايا مرت عايم رواب طلوبة إن كان حيا قنا منايا ليل الشتا يا بين بوبة وانا على يا موعد بلق يا ليل الشتا يا بين بوبة وانا على يا موعد بلق يا سلمون عليكم زود يا ربع يا حبوبة قصيدة طيبة ولا حن طيب الله يطول عمرك ما عليكم زود يا ربع سبحان الله كل وقت لميزة نعم يعني اشتاء ميزة البراد والخير الصيف في ميزة حتى لو حرها لكن فيه الفواكه وفيه المقيض وفيه سبحان الله كل ربنا قسم الحمد لله الحمد لله رب العالمين هنا كل المواسم طول عمرك موزع لهم كل موسم وله شيء نعم صحيح يتميز بشيء صحيح يعني نعم الشتاء حتى الصيد بعد نعم نعم حتى في الصيد نعم كل المواسم كل المواسم كل شيء له موسم الصيد له موسم نعم وايام الربيع صيد البر له موسم وصيد البحر له موسم نعم يعني الله سبحانه وتعالى وزع هذه الاشياء قسم على العباد كل وقت فيه خير كل وقت فيه خير ولا تنسى الربيع بعد صحيح وهو شوف الربيع جميل الربيع جميل ولكن فصل الشتاء اجمل بانه ايش انك انت تنصب خيمتك على على في البر صحيح. وتشب الضوء نعم ووصي يعني كل لديه احسن شيء في فصل الشتاء صحيح. نعم بدايات يعني الحين حتى الحب صار مواسم كل شيء شو رايكم باكر نشل الخيمه ونصب نشل البر والله هذا شيء جميل صراحه نعم هذا شيء جميل والكاميرا بتتبعنا هناك واكيد انها بتتبعنا ما دام احنا طالعين البر وبنشب الضوء وقهوتنا نسويها والكاميرا ويانا بس غايه والكاميرا لازم تتبعنا اي ماشي احسن من هذا الشيء اي والله خلاص عزمنا بكره يا مرحبا شد الرحيل باكر ان شاء الله ها عقد الزريط والخلاطي اي والله ما كاسر الفرنج ويجوح نعم عبد الله والله في عند قصيده مطلوبه علي في ونزيد طلب يا شاعر قصيده قديمه في مسافي قصيده التغزل في منطقه مسافي قديمه جميل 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 قول يا سلام الله على طاري مسافي يا سلام الله على طاري أهلها ديرة فيها المودة والتصافي ما يملها القلب عمره ما يملها أمن متمركز بها ومركز ثقافي وكلها عطر مركز كلها استراتيجية الموقع ولا في من يعادل سعرها ولا مثلها تنعم بسيح عليه الحسن رافي فيه سمر كالخوندات بحللها والنخيل السامقة بوجه السوافي من أطايب ناسها طابت نسلها والمطر دايم عليها دوم لافي وروعة الإحساس في قمة جبلها جوها جو بها طياب وتعافي ومايها ما ينوصف إلا بعسلها سرها سر تفيا بالخوافي تبغي تخفيه وتخفيك ابن جلها اسمها ما يشبه الا اسم السنافي والسنافي نفسه اسمها ما يشبه الا اسم السنافي والسنافي نفسه الخله بذلها ونخلص وقتي ابا وقت اضافي دامها في ملعبي وانا بطلها تغتسل بعيونها كل المرافي والقلوب بشوفها تضيع محلها توتها توت وسكرها كنافي والورود تفتح بساعة خجلها جميل جميل ما عليك زود تستاهل المنطقة اللي مثل مسافي تمثل لها الشاعر هذا حتى أيام نعم نعم هذه حتى بكل أيام بتكون باردة بالليل مسافي ومهما يتغير ما شاء الله نعم نعمة من الله نعمة من الله مشيخي الله حيهم هلا
حاضر نفزود تبع عليه شله ولا يحبس القصيده هو الحين لا والله بس عجبتني قصيدتك تغزل في منطقه شيء جميل يعني جميل عليك زود يا شيخ عليك زود انا اقول الله يسلم حالكم يقول امشي مع العالم على طارف السوق السوق وسج واضحك واتغشمر وداري اداري ضيقه وانا كذب مخنوق وتلبس الفرحه وانا صدق عاري الصدر من عامين به جرح مفتوك والدمع سوى في خدودي ثواري ثواري تجبرني الذكرى طالع على فوق لون مالي في سماها حباري أشوفها من باب عاشق ومعشوق وتشوفني من باب عابر وساري لكن يا أبو معتوق سلم على معتوق وقل له ترى عمك يزور استشاري قل له حداها الوقت والحال مسروق والعمر يمضي والليالي جواري قل له عقب ما كان صقار ويتوق أصبح بدكانه يعد المصاري قل له عقب ما كان صقار ويتوق أصبح بدكانه يعد المصاري الناس تحسبني محنك بمنطوق وانا على الفطره يجيني قراري اكتب من الاشعار واجر طاروق واسري وانا ليلي يشابه نهاري معتوق يا معتوق ضايق ومخنوق ورشاش عيني في سما الهم ناري تاخذني الدهشه وياخذني ببوق شوف كيف يا معتوق سلب انتصاري اسرح معاها احيان وارد وافوق وكفي على خدي روتها العباري البر ضايق في عيوني بلانوق والبحر قدامي وحظي يساري جميل جميل الله يسلمك عليكم زود الله يسلمك زود ومن هجان ما عليكم زود قصيدة جميلة الله وعندك جميل ما عليك زود الشاعر شعرها جميل ما عندك زود تميز تميز ما عليكم زود لا بناخذ ذياب ذياب انا حاضر بسمعني شله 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 يا ربع من زمان ذياب شلنا شل هلا ما شاء الله صوته مميز ذياب هلا ابنك مره طلبوك طلبوك نجهز حلقات ما, ما يرد الكريم ان شاء الله لا ابنك لا حتى المخرج يقول لي خليه شيال زين زين سمعني سمعنا الصوت سمعكم بيتين شله والباقي بعد زين ما عليك راضي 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 انت جاي منكم مقبول يا نعم تفضل شله ولا لحن ولا قصيده عندنا بس حين العوزنا نفهم انا إذا يلحن الريال ملحن يعني صوته مميز ما شاء الله إن شاء الله في يوم تفضل الشعر يقول زودتها وسويت لي طاف وأصبحت مرة ما تحاتي طلت الزعل لحدود الإسراف وارضى أقل لي كيف ياتي كمل الفجيرة يتخطاف وقلبي ينادي يا غناتي يا ضبي داري وين تنشاف أقفارك في كل الجهاتي يا غير طيفك دوم لواف أذكر ليالي ماضياتي كنا بغرام وحب نولاف الله يا لقيا الهناتي واليوم صدك مو الماراف والبعد جوا صار عاتي افزع علي فزعة اسعاف حالك ومدرك عالفواتي خلاص لا يعد قصيد هذا بس يشل يشل هذا انا شوف سمعنا يا شاعر والله عقب ذياب ايش بنقول؟ لا ما عليك زود يا شاعر ما عليك زود هي من جميل يا ابو عسكور هلا بنختم شله بنختم البرنامج بشله ان شاء الله نعم طالع زيلي Yeah.
رزقي طلع الديلي ديلي تسلم تسلم يا سعيد تسلم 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 وانا طيبه جزاكم الله خير ابيض الوجه اقل معذره منكم من الاخوان ان شاء الله ما عليك زود طول عمرك ما عليك زود ما عليك زود مشكورين شعرانا مشكورين على ما قلتوها من قصيد قصيد طيب ودنا نطول وياكم لكن اشاره المخرج يقول ما في وقت هناك اعزائي المشاهدين نشكركم على متابعتكم لهذا البرنامج الأسبوعي شعراء من الشرقية أعزائي لكم مني ومن الشعراء ومن المخرج ومن المصورين بالشرقية أطيب تحية وأسعد مني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.